السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة، كنرحب بكم معايا مجددا فيديو جديد. قبل ما نبدا معكم هذا الفيديو كنشكر الناس اللي دخلوا عندي الواتساب، اللي سولوا عليا. ما بقيتش حطيت لكم فيديو دابا تقريبا اكثر من 10 ايام، كنت شويه عيانه البنات. كنشكر البنات كاع اللي دخلوا عندي وسولوا عليا في الواتساب. وقبل ما نبدا معكم هذا الفيديو فاكيد غادا نشكر الناس اللي انضموا للقناه، اكيد غادا نشكر الناس اللي كيخليو لي لايك، وغادا نشكر الناس اللي كيخليو لي تعاليق. اليوم البنات ان شاء الله غادا نهضر لكم على هذا الشراب اولا على هذا السيرو، لان بزاف السيدات كيبقاو يسولوني عليه، كيبقاو يسولوا على التريتمون، كيبقاو يسولوا على المده اللي غادي يبقى يتستعمل فيها، واش ملي كنفتحوه وقتاش كنحيدو. فهاد الاسئله غنحطها لكم كاجوبه، وفي نفس الوقت نحطها فيديو باش تكون استفاده للجميع. فعلى بركه الله غادي نبداو. كيف ما كنعرفوا البنات هذا برونكاتيول، ها هو برونكاتيول. فهاد برونكاتيول شراب اولا سيرو ديال الاطفال بالنسبه للاطفال اللي عندهم مشكل ديال يعني ديال الريه اولا الكحبه اولا الالتهاب ديال الريه ديالهم، والكحبه سيرتو الكحبه اللي كتكون يعني عامره، اللي كتكون فيها الكخشه اولا كيف ما كنقولوا بالدارجه كتكون فيها التنخيمه. فكنقدروا نعطيو هاد الشراب اولا هاد السيرو. هذا بطبيعه الحال راه كاين فيه اونفون كيف ما كتشوفوا، وكاين فيه لادولت، يعني كاين فيه بالنسبه للناس الكبار. هذا كيدير 18 درهم فاصله 60، كيدير 18 درهم 60، والكبير كيدير تقريبا 31 درهم في لي فارماسي. كيف ما قلت لكم اللي بغيت ناكد عليكم البنات وهو بان هاد برونكاتيول اونفون، كاين برونكاتيول، كاين برونكوكود، كاين برونكو فلويد. فهادو بثلاثه فيهم نفس الماده اللي هي هذه كتشوفوا الكاربوسيستين، هي هذه البنات الكاربوسيستين 2%. يعني هاد لي سيرو اللي ذكرتهم بثلاثه، كاين برونكاتيول، برونكوكود وبرونكو فلويد وبرونكو ليبر. ولكن برونكو ليبر ما بقاش فيه اونفون، جو كخوا فيه غير الادولت كيدير 51 درهم. فهادو بثلاثه فيهم نفس الماده، فيهم الكاربوسيستين، وبثلاثه فيهم كاين ديال الانفون وكاين ديال لادولت. يعني والثمن ديالهم حتى هو ما كيفوتش 20 درهم. وزوينه البنات بالنسبه للوليدات اللي كيكون عندهم الصدر ديالهم عامر، يعني كتكون هذيك التنخيمه ديالهم، وكيف ما كنعرفوا في الوليدات الصغار ما كيعرفوش يخرجوا هذيك التنخيمه. فهذا كيساعدهم سيرتو الا كانت فيهم يعني لانفيكسيون في الصدر ديالهم وكياخذوا مع انتيبيوتيك، فكيكون تريتمون مخيره البنات. غادا نجاوب على واحد السؤال اللي كانت دائما كتسولني لي واحد السيده، وهو كتقول لي بانه واش نعطي ولدها عنده عام جو كخوا وشي حاجه، واش تعطي هذا. البنات كاع لي سيرو اللي فيهم لومبروكسول اللي فيهم الكاربوسيستين فهادو كيتعطاو من عامين والفوق. غادا تقولي لي راه الميدسان كيعطي يعني واخا الوليد ولا البنيه كتكون عندها عام كيقدر يعطيك بحال هاد السيرو، كيبقى الطبيب اللي كيتحمل المسؤوليه. حتى حنا واحد الوقيته شحال هادي تقريبا هادي عامين في لا فارماسي كنا كنعطيو واخا كيكون نوريسون، يعني واخا كيكون باقي صغير ما كملش عام، كنت كنعطي ميكسول، كنت كنعطي ميكوسيل، كنت كنعطي برونكاتيول. يعني كونسيك الا كانوا كيكحبوا كنقول اعطي واحد نص معلقه 3 مرات في النهار. ولكن جاتنا واحد لا نوت بان ما نبقاوش نعطيو قل من عامين نعطيوهم الكاربوسيستين ولومبروكسول. يعني ملي كتجيك واحد لانوت يعني كل واحد كيتحمل مسؤوليته، فما كنعطيوهاش يعني ما كنعطيوهاش الا في حاله الا جاتني في اوردونونس، يعني كيكون الكاشي تاع الطبيب وكيقول لك لا عطي، فديك الساعه الطبيب اللي كيتحمل المسؤوليه. اما انا في لا فارماسي راه ما كنعطيش قل من عامين، ما كنعطيش الكاربوسيستين الا جاتني في الاوردونونس. انا نقدر نعطي شي حاجه اللي كتكون خفيفه، ونقدر نعطي لي سيبو كيف ما درت معكم هذوك كوكليسيدال اللي هما ما عندهم حتى خطر. هاد الكاربوسيستين ولومبروكسول من عامين والفوق. كتبقى لا دوز اللي كنعطيو من عامين والفوق على حساب، يعني كنعطيو معلقه في الصباح ومعلقه من مورا 8، ومعلقه يعني من مورا 8 السوايع، ومعلقه في الليل. دائما كديروا 3 المرات في النهار، كتفرقوا بين 8 السوايع وكتعطيو من مورا الماكله بطبيعه الحال. يعني حتى كياكل الوليد بعيد على الماكله، ما ديروش هذيك القضيه تعطيو معلقه ديال السيرو وتوكلوا، او لا تعطيوهم ياكلوا وتعطيو لك وياه ديك الساعه. لا، خليو بيناتهم واحد ربع ساعه، يا اما ربع ساعه قبل الماكله يا اما ربع ساعه من مورا الماكله، باش كتكون ليفيكاسيتي ديال الدواء مزيانه. كان معاه شي انتيبيوتيك اوتوماتيكمون لونتيبيوتيك سوا يكون لا موكسيسيلين او لا يكون يعني كيف لازيتروميسين، فهي غتخد قبل الماكله بطبيعه الحال. غير هي اللي غنقول لكم لازيتروميسين كيكونوا فيها غير مره واحده في النهار، لا دوز كتكون قبل الغداء. اما مثلا لا موكسيل او لا شي
اونتيبيوتيك اخر فيه لاموكسيسيلين اولا فيه لاموكسيسيلين ولا سيتكلافيلانيك، فبطبيعه الحال كناخذوا فيه كل 8 سوايع كناخذوا لا دوز ديالنا اللي كتناسبنا، سواء ان كويير اولا على حسب البوا، الا كان هذاك السيرو فيه البيبات على حسب البوا. فهنا اللي بغيت نشرح لكم هي هاد النقطه، هو كنعطيو هذا من مورا عامين، هو فيه كاربوسيستين مخير كينقي الصدر، كيحيد لانفيكسيون مزيان الكحبه، سيرتو الوليدات اللي كيضربهم البرد كيولي عندهم منيفاتهم فيهم ديك الخنونه خضراء والصدير ديالهم عامر وعويناتهم كيدمعوا كيسيلوا، فاكيد هذا راه غادي يخدم لهم. الا كانت فيهم السخانه كيف ما كنقول لكم اكيد غادي نعطيو انتيبيوتيك، ما كانش فيهم السخانه يعني ضربهم غير داك البرد غادي تعطيوهم هذا. كان عندكم معاهم كوكليسيدال فهذا غادي نديروه 2 مرات، وكوكليسيدال غادي تعطيوه في الليل، لان كلشي انا شرحت لكم داك النهار ضروري كوكليسيدال كنديرو قويلب من الليل وكيسخن الوليد باش داك القويلب كيخدم ليه الذات ديالو كله. الوغ البنات غادي نجيو نشوفوا اللي عنده اكثر من عامين فهو غادي ياخذ معلقه صغيره كيف ما قلت لكم 2 مرات في النهار، اللي عنده من 5 سنين والفوق غادي ياخذ 3 المعالق يعني من مورا الماكله. وهاد التريتمون البنات فهو كيكون من 8 ايام حتى ل 10 ايام. علاش؟ باش يخدم لينا، حيت حنا كنقولوا كنعطيو واحد التريتمون ديال يومين 3 ايام غنديروا بحال الشكل تاع انتيبيوتيك، كنديروا يومين 3 ايام غير كتنقص هذيك الجهد ديال الكحبه وكنحبسوا الدواء، كتعاود دوز واحد الوقيته كيعاود يرجع. فمن الاحسن بحال دابا مثلا هاد لي سيرو فما فيها باس الا كملتوها واحد 8 ايام حتى ل 10 ايام ما خاسرين حتى شي حاجه. بالنسبه للوليدات اللي ما يقدروش ياخذوا مثلا هاد الدواء فاللي يمكن عندهم الحساسيه ديال الكاربوسيستين ما كاينلاش غادي يبقاو ياخذوه. بقات لي حاجه اخيره البنات غادي نذكرها لكم قبل ما نسالي هذا الفيديو. فبالنسبه مثلا للوليدات خداو هذا، حيت اي دواء عنده ليفي ديالو يعني عنده التاثيرات ديالو. فمثلا عطيتي لوليدك هذا السيرو ومن مورا بيومين شفتيه ولا عنده هذاك، يا اما كتولي عنده لا دياغي اولا كيولي عنده هذاك الغثيان اولا كيخرجوا ليه مثلا شي حساسيه في الجلد ديالو. فما تخافوش البنات لان كتكون غير حساسيه اولا كيكون غير دوك الاضطرابات اللي ناتجه على هذاك السيرو. فالا مشاو ديك الساعه مزيان يعني واحد نهار يومين مزيان، الا بقاو فيه اكيد غادي نتحبسوا ليه هذاك التريتمون. حيت بزاف الوليدات مثلا كتاخذي غير شي انتيبيوتيك بحال اموكسيل وكيخرج لك الحبوب، كيتخلعوا كيحبسوا الانتيبيوتيك وهي راه هذيك غير حساسيه كتخرج. يقدري تديري غير مثلا شي جل اللي يكون انتيسيبتيك فكيمشي داك الحبوب دغيا، او كاين اللي من كثره السخانه يعني كاين بزاف الناس مثلا الوليدات كطلع لهم السخانه وكتخرج فيهم هذيك الحساسيه بحال هكا حبيبات. انا واحد النهاريات بنتي هكا كان عندها مشكل السخانه وعطيتها الدواء ديالها وحتى سالينا الدواء وعاد خرج ليها هذاك بحال تنفس ليها الجلد ديالها. فعادي البنات يا اما كنغسل ليها بسيداستيريل كندوش ليها بسيداستيريل اولا كندوش ليها بسيتيال اولا كناخذ شي حاجه من عند الباغا حتى انا وكناخذ بحال ديال لا غوش بوزاي ولا شي حاجه وكندوش لها راه كيمشي في نفس النهار كيمشي دوك الحبيبات. فهنا بزاف السيدات كيجيو عندي لا فارماسي كياخذوا لونتيبيوتيك كتقول لك راه شنو طراليا وشنو طراليا وشنو طراليا. فهادوك راه عادي البنات ما تخافوا من حتى شي حاجه. اذا هذا هو الفيديو اللي بغيت نشاركه معكم على هاد برونكاتيول، هاد الشراب ديال السعال كينقي الصدر كيف ما كتشوفوا هو في الفيديو فيو يعني كينقي كيخوي مخيره البنات. بالنسبه لوليداتكم نسيت واحد الحاجه، شوفوا البنات اي سيرو كيتفتح ما تقولوش ليا كتشوفوا لا دات هنايا مثلا هذا حتى 7 2023 لا. انا شريت السيرو اليوم ملي كنفتحو كنكتب لا دات نهار شريته، يعني كنكتب التاريخ مثلا اليوم 3 هذا كنكتب الثلاثاء شحال في الشهر كنحسب يعني كنخدم به الا بقى فيه واحد شويه واحتاجيته انا في داك الشهر مزيان. اما الا فات الشهر فالبنات ما كنبقاش نستعملو صافي كيترمى. هذه راه بزاف السيدات كيسولوني واش لا حليت السيرو كنخليه كيبقى حتى كتوصل للمده ديالو. هو راه ماشي فانيد اولا كومبريمي اللي كنطرطقوا الحبه وكيبقاو الفانيدات الاخرين في لومبالاج ديالهم، يعني كيبقى على حسب هذاك لاضات اللي كتكون في الكرتونه. اما بحال هكا هذا الشراب راه شهر ما كيفوتوش كتحيدو بحال شكل تاع بريفين ولا الكونتي شحال وحده كتخليها شهرين 3 شهور 4 شهور كيدير لهم حساسيه في الجلد ديالهم. فدائما لي سيرو فاش تشريهم كتبوا التاريخ نهار شريتوه، ان فوا توصل الشهر وانتم استعملتو كترميو. لي زونتيبيوتيك راه اصلا كيساليو قبل 8 ايام، قبل 8 ايام كتساليو لي زونتيبيوتيك. اذا هنا ساليت الفيديو، نتمنى يكون الشرح يعني باين. اللي عجبو الفيديو يدير لايك ويبارطاجي مع الاحباب. دمتم في رعايه الله والى فيديو مقبل ان شاء الله.